بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كما قلنا إخواني في الفيديو اللي فات، غادي اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا بتيت كود ونديروا واحد تي بي بسيط بخصوص لي موديل دو كونتاج رابيد اف ام 352 اللي هما سو دي موديل دو ميسيي كيستعملوا بزاف ديال les utilisations les plus compliquées. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا بهذا الموديل avec un encodeur incrémental. غادي نشوفوا كيفاش الكابلاج ديالو لي فاليداسيون ديال لي فوا ainsi de suite. نبداو على بركه الله الكود ديالنا. نشوفوا هنا في البيسي عندنا كاين ان كاتالوج ديالو FM 352 موجود في السيبار دو CMS كيشرح لك لو كابلاج ديالو كيف مكتوب. هذه هي باغ اكزومبل هذه هي لا بلاك بورن ديالو اللي كاين في لا كوفركل. عنده ان اليمونطاسيون اوكسيليير دو 24 فولت DC et les voies de comptage branchées في هاد l'étage الفوقاني A0 A1 A2 A3 jusqu'à A7. les voies de comptage il est câblé في هاد لي A0 هاد لي B كي تستعملو الى بغيتي تخدم l'utilisation de sens par exemple A0 comptage B0 décomptage par exemple. و chaque voie de comptage اللي راكب في اللي كابلي في الموديل عنده une entrée de validation. Les entrées de validation, par exemple 11 c'est l'entrée de validation de A10. Lorsque le capteur délivre un signal vers A0 le modèle ما عمره غادي يعرف هذاك لو سينيو كيفاش داير الا لما سوا تعطيه هنا ان اونطري فيزيك سوا كتعطيها avec un bit interne. غادي نشوفوهم ان شاء الله في لوجيسيال. Stage troisième étage كاينين les sorties relais, les sorties transistors. 8 sorties, chaque voie عنده une sortie ديالو. هاد les sorties كيتستعملوا par exemple عندك une comparaison par exemple تقول une fois la valeur de comptage اللي داخله ل A0 توصل لواحد la valeur هاد sortie يولي A1. اللي مهم بزاف هو البارامتراج ديال هاد لو موديل. هو خاصك تقراه ضروري. كيقولوا لك راه هاد السي دي فاش كتشري هاد الموديل كيكون معاه ان سي دي فيه لي دوكيومونطاسيون ديالو وفيه بزاف ديال لي انفورماسيون اللي مهمين بزاف هما هادوك راه كيكونوا في البيبيوتيك. نشوفهم في البروغرام كاين في البيبيوتيك ديال CMS. هاد لي FC2 FC3 FB3 FC4 FB4 FC5 وهاد لو DB هادو سون ديجا موجودين في لا بيبيوتيك ويلي اوبليغاتوار باش تستعملهم في البروغرام ديالك باش يخدم لك الكونتاج كوم il faut. sont obligatoires. Les deux lignes خصوصا le DB et le FC2 sont obligatoires à utiliser باش تكونفيغيرا le hardware ويوليو les entrées qui sont branchées avec le module يبانوا لك في اللوجيسيال ديالك. نمشيو اللوجيسيال ديالنا نحيد لا ليزون اونلين. هذا هو الهاردوير دو كونفيغوراسيون ديالنا. هذه الرسومات ديالنا. هذا هو الموديل FM 350-2 compteur. Appui droit paramètres. La première chose c'est le paramétrage du module. Dans le paramétrage كاين عندنا لي فوا لي 7 فوا هنايا شاك فوا ولي بارامتر ديالو. انا ما غاديش ندخلو في لي ديتاي ديال الديتاي باش مطولش عليكم في الفيديو. انا ديجا بارامتريت هاد لي فوا شارجيتهم في البروغرام. نقطه اخرى كنبغي نشير ليها هي باردون
كدير propriété الموديل. خاص هذاك لو دي بي اللي نتا خدمتي بيه، هذاك لو دي بي اللي خدمتي بيه خاصك اكسبورتاسيون ديال لي دوني. هذا الموديل فين لي دوني ديالو فين غادي يلوحو، غادي يدير يلوحو في هاد لو دي بي اللي عزلنا حنا اللي خدمنا به. لو كونتوني ديال هاد لو دي بي سي لو سيمنس اللي نصايبو، فهمتي، حنا غير كوبيي كولي لو كونتوني ديالو. كتمشي ضروري كتعزل لو دي بي ديالك، كدير ليه اكسبورتاسيون، خاصك اكتياليزي مانو سي بون. في البروغرام كيف تشوفوا معايا انا هذا او بي 100 كومبليت ريستارت، او بي 40 بور لو هاردوير كونفيغوراسيون. هادو هما اللي هضرنا عليهم قبيله قلنا خاصهم يكونوا. وهنايا هذه فونكسيون كريتها انايا اللي فيها لي فوا ديالي كاملين، لي فوا ديالي كاملين. ندير لافيشاج كامل. اللي مهم بزاف هو باغ اكزومبل باغي نخدم بالفوا زيرو، هاد لي مثلا هاد لونطري تشيك باك اب سينيال اس تي اس دي زيرو، هذا سي ان بيت انترن اللي كيبين لينا ليطا ديال هذاك لونطري اللي شفنا قبيله، اللي هو هذا اللي هو هذا باغ اكزومبل 11. سي هاد لونطري 1 غادي نشوفو هاد دي اي 0 1. الكونتاكت الثاني تا هو سي 1 هنا كيولي 1. سي ان بيت انترن. انا هنا درت خدمت بدو اكزومبل. باغ اكزومبل خدمت بالفوا 2 والفوا 5. الفوا 2 كي تاكتيفا سوا اون اكتيف هذاك الكونتاكت اللي كاين في الموديل دو كونتاكت رابيد، سوا اون يوتيليزي ان بوطون بوسوار و كيجيني من ان بيت انترن من لوطوماس اونتر ميموار. المهم هو هاد لي دو لي اكتيفيو ليا هاد لو بيت انترن اللي هو دي بي 1 دي بي اكس 23.2 سينيال اس دبليو سلاش جيت. هذا سي اوبليغاتوار، خاص يكون 1 باش يقدر الموديل ديالنا يدير لو كونطاج ديالو، باش الموديل يدير لو كونطاج ديالو. سي ان بروغرام سامبل. هادو سون دي موف، سون دي زابيل ديال هادوك لي بلوك اللي قلنا هنا. لي فالور ديال لي كونتور اللي عندنا، لي كونتور اللي عندنا مثلا فوا زيرو، بس انا كنحطهم كيموفين في هاد لي فالور. لي فالور دو ميزي كاين في الفوا زيرو حطهم هنا، الفوا 1 حطهم هنا. باغ اكزومبل انا عندي الفوا 2 حطهم هنايا. سي ميو اون باسي اونلاين باش يبانو لينا لي شوز مزيان. درنا بي اي شويه ثقيل، نسمعو شويه نبداو في سيمولاسيون. فوالا نشوفو هادوك لي زونطري دو فاليداسيون. انا قلت خدام مثلا 2 5. فوالا كيف تشوفوا معايا هنا في الموديل انا جي برونشي ان سيليكتور. لوسكون لو سيليكتور جاي 24 فولت، اون فوا تمشي لو موديل ليطا ديال هادوك لي زونطري دو فاليداسيون. انا جاي اتاكي لي دو زونطري ديال لي فوا 2 و الفوا 5. الفوا 2 5 انا ديجا مبرونشي معاهم دو فيل اللي جايين ليا من لونكودور ديالي اللي مكاسطري هنا، لي كاب ديالو خارجين هنايا، وهما هاد الجوج اللي ديتهم الفوا 2 و 5. دونك تشوفوا معايا هنايا في لا سيميلاسيون. لوسكون le sélecteur A1 le voit le bit interne de validation A1 A0 0
1, 0. Soit on utilise un bouton soit كتبان لك ليطا ديالو راه كيتشونجا. alors نشوفو لي فالور دو كونتاج اللي عندنا هنا. انا جي برونشي كيما قلت لكم لو فوا نيميرو 2. نتسناو un petit شويه. par exemple انا on commence à tourner on commence à tourner le rapport تاع l'encodeur ديال les voix sont à 0 ما كيحسبوش ما كيجيبوش فيه. علاش؟ حيت خاصني ندور السيليكتور ديالي ان باش يقول لي سيدي راه دابا عاد باش يمكن لي فوا يقراو لي زيمبريسيون ديال الكودور. مانو راه كيبان لك لي فوا كيتانكريمونطا. c'est bon. par exemple هنا c'est le voix 2 هذه الفالور دو كونتاج اللي خارجه من اللي خلالي هاديكم خدام حساب لو فوا نيميرو 5. celle-là c'est les mêmes valeurs. on commence à tourner كيبانو لك لي زامبليسيون les impressions راه هما كيتزادو. une remarque lorsque le sélecteur repasse à 0, tac, le contour ça va يرجع ليا à 0. c'est un petit مشكل de communication. un petit شويه غادي يرجع à 0. نشوفو ديال لو فوا 2. c'est bon. alors je ligne à 0. on va refaire l'essai. on passe activer les voies de validation, les voies de comptage. on commence à tourner le codeur d'INA. on désactive les voies de validation. une fois une voie اخرى كيرجعوا à 0. هذا كان شرح غروسو مودو بصفة عامة. اما لي ديتاي ديال الديتاي راه تري كومبليكي. اي رومارك تقدر تجي الموديل ديالك تقدر دير ليه الميزان سيرفيس ديال فيزواليزاسيون ديال لي فوا عندك. تشوف باغ اكزومبل لا فاليداسيون انترن واش كاينه ما كايناش، انتريتور اللي حنا كنأكتيفيو بالسيليكتور واش كاين ولا ما كاينش. باغ اكزومبل انا نرجعو ا زيرو. l'entraiteur si l'entraiteur désactivé la validation interne aussi désactivée. c'est obligatoire. SW gate on passe à 1 باش يبدا le comptage. دابا 1 on commence à tourner l'arbre ديال الكودور ديالنا. كيبان لك هنايا لي فوا لي فالور ديال لو كونتور ديالنا فين واصلين. حاجة أخرى شنو هي هنا في مانتونونس خاص هاد الفيديو هادي يكونو شاعلين. هاد الموديل راه بارامتري. شنو عاود شنو سي بون concernant le paramétrage et remarque concernant les sorties. ça par exemple خدامين voie 2 mode de fonctionnement حنا خدامين en comptage continu
باش utiliser la validation matérielle ولا لا لي نومبر دو بوين اللي يقدر يحسب لينا الكونتور ديالنا تقريبا 3 6 9 جوج مليار وشي حاجه ديال لي بوين. هنا لا سورتي اللي كليكنا قلنا قبيله هذوك لي سورتي الا بغيتي تاكتيفي ان سورتي نحيد لا كومونيكاسيون. لو بارامتراج كيدير اونلاين لا ميزون سيرفيس كيدير اون لين. تقدر تاكتيفي اون فوا تيليسيوني هنا كيقول لك سيدي اكتيفي سي ليتا دو كونتور اكبر تساوي اون فالور دو كومباريزون. اي فالور دو كومباريزون كديرها هنايا دونك اون فوا لا فالور دو كونتور تولي كبر من الفالور دو كومباريزون هاد دي كي 2 repasse à 1 ainsi de suite. المهم نكتفيو بهذا القدر دابا. الى الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفو فيها لي كابتور دو نيفو انالوجيك وغادي نديرو اون بتيت كاي تشارج نستعملو ان ريغلاسيون دو نيفو ديال هذيك لاسيتير اللي عندنا تما كاينات وتخدم مع الفارياتور ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.